عندو قولك روبروجة النبي محمد صلى الله عليه الصلاة والسلام مسكاك جرو مسكاك جامروني يعني هبانيرون كتاب تاريخ مملكة الكنوز الإسلامية إندو باني كوغون اللي فداق اللي دكتور عطية القوسي قاينن سنة 81 طبعا تاني لنيني إندوغون يعني مقدمة النهرة مراجع عربي التون مراجع إنجليزي التون دي كفايدة كريم نغون باب أول يعني كنزيغوناني سكر تريناني دولة النقاوسينغا إنغون يعني هجرات أرابيريناني دوكر إسونتون ترينا غريت سيني دواد النيلة كير ربيانو توناني إنغا تركاشيني كير ربيانو توناني بيجانو تندان سكر غربسيني ربيانو توناني إمارة النكتريناني وادي علاقل أول مرة كرترينا وسيني بابو تلقون كان زيقوناني مصر الفاطمية دان سكراق عمل تكساني إنغون طبعا مسلميناني فايسين بانيلتون كرداقين كيرنو بيقوناني سكر أرابيري دان قربة السيني ربيعانو توناني نو بيقودا سكر قرب سيني ربيعانو توغون فاطمي بوغون جلي يعني سكر ودنا قرب ساني من فاطمي بون زمنا صورة أبو ركوة جاية ترقنا أبو ركوة ناني صورة قوم فايداقين كير سكر اللقب كنز الدولة أمير ربيع ناني فاطمي بوناني إن ترينا أن أبو ركوة دمي سينا كان سمي سنة تر وقت دي قابني ناغا كيرين كان زيقونا أن خلفاء يعني أميرين فاطمي كونداني سكرتاني هجساني كان زيقونا إن صلاح الدين نتون صلاح الدين نهرتون صلاح الدين نهر مساني سكرا قاوسنا بابتوس كتلقون كان زيقوون أيوبيقو ومماليكون يعني على خطين سكرا قامنويا كان زيقون أيوبيقوون صلاح الدين دا سكر صلاح الدين أيوبين داني كيرين كان زيقوون صلاح الدين أيوبي نهرناني أمير الناس كلا قاوساني من قاوساني ملكة فايدة تاري كان زيقونا أن إمارة أوتي تريناني تاني مرة كرتريناني أمارة دم سيني إنهم فايدة إنهم طبعا دنقولا لمنون إن فترقوني على تاني مقرة لمنون إنغون يعني هجري لغو جمولة ميلي كولودو أرو تسكولاتون يعني تر وقت المنون إن ترينا أن إمارة أوتا كرتنا وسيني كرني حياة النقوم باردو هجري ميلي إدو ديما ديجل ترينا نهاية لمنون إما لك باب تاريخ الفئة فايدة باب كم ست الويدا إنن وينان تلدي يكره بنياي ترينا أسوانا سكر أسوانا دوك السني أسوانا سكر نمي سني أسوانا سكر يعني ترينا نيوتي أجيب السني جلي تجارة لا مال لا يعني ترينا أن أسوانا وسين وقت لين ويدا
وصلنا نتر وقت جا ألو إركتنا في السن وقت اللي كيرن كان زيقونا أن إسلام ما ترينا أن بيجانو تدان غرب سنغون بيجانو توغو وسنة مثلا نور كربيان كومونان كير ترينا أن برضو نبيقولنا غرب سنغون نبيقول مسيحية مثلا يعني كان زي أو بني ربيانو تنان إنغو نترينا أن إسلام لا chance أن وقت قابني ناقة كيرين ده برضو يعني إنن وين نركز تلها بني باب رابع كيا مراجعة موندية يعني رابرين أن تاريخ كافايو كوي مسعود التون دي من طبعا وقت تنا بنيلو إن شاء الله مقدمة التريرة بنين إن أرابرين إركي جزيرة العرب باي وين الساكة بنيلين تلتون هجرات شوبتوني يعني أندن توني فرعوني يقولون يامي ترزمن نتوني ترينان إندو كيرجريلا هشين وادي النيل تجارة جاية يعني مهم لمن تجارة ودي لكن ترينا كن كلا كاتش داوي تسكو منون داوي سينا داوي بون بحر أحمر داوي بون بحر أحمر يعني إندو ميناء عزاب بايجنن مصر انتباه كلا قوم باب المندبلين إن قرطوس كله إن قرطة الواردة من الشوبة توني منون دين زمن توني تلا كريدة زيادة إن مسلمين أن دكاتش النهر عمرو بن العاص أن كر مصر ككورة تلا ويدا تدني يعني القبائل العربية دي كاتش سنندو وبالأخص ربيان التولين إنقول إنه مهم جكوي لأن إنقول أصلا يعني كنزي هو إنك جاي أو يعني كنز الدولة جاية كان سميج سنين إنقوني يعني سوريا كتهيون ليبيا التون أبروكو ويجن أن اللي يعني تعدين جنتان فلهيون اسك جنتان فلهيون مصر توسين مصر يقول تدن كل ما ديني كواني نبروك وتكا ديني جندوتيني يعني على دوشان على كاودا غون الكلا كلا هرين كلا غون قلبتك كسين غون ترويدا جيش تانا موسى كتا إنك ترترين كسين إنه بيقول الكتيرية الكتاك هندية كيا إنك تركسين نويلاد إن كان زيقون عندوي إن بركوا الدمى حاكم مصر يسلمون تلويدا كان زي الدولة جاي يسمي سنن تلتونغون دولة الكنوز كيا دولة الكنوز الإسلامية جاية كان عنوان إن كتاب إنني تندورا بانيلي طبعا كتاب دي كابانين لأن تفاصيل توجيكوغوني يعني تفاصيل كهري لي كتاب الجوي لأن كتاب لين تفاصيل دي كابانين وتا بس يعني عامة كرهبانيو عشان كتاب شدقوم معلومات تندية كتاب مهم رقوملين إنهم برضو يعني أهمية أنوني وإن كان زيقونا إن كتابة تنتبه يلي إن كتابه ويرايمون أدي إن قنانا نوبة يبنى نتل سكهين نتل تومون اسكبردو إن كتابه فوسرو كونغو قالوا شيكوغا دولة الكنوز الإسلامية وكحفلتين ممكن PDF سكروس هسه قريرو كلها إني وين يعني مهمة وين كتاب نقرأ كتاب سيدو فيس كتاب بسيط توفل لوري
ورينا نجو تبا جريالي ولا وينكينر كلمتين كلون كينر تجي وكهنا فاجمون ورينا ن جريا كيمن كان فإن اندورون يعني معلومات ديا ومصادر تنون ديا لأن أصلا الكتاب بحث يعني بحث جوني غير إن واحد يعني كتاب بكفاين نغوني تشرا بحث غوني تشرا بحثي طبعا تبا نايغوني نفايو نايغون ما نفايو يا ترينا نكن تبا الو تانغونا ندي ان كل مصادر تن اندورو ان وبعدين كان زيغو جاي من الساكت يعني وينا بني جايلا يعني ان تنسي شوبنا يعني اصل كلمه قونتا يعني بني سموجي بالبردو تا كنزيه انت كنزي قوني تا اني يعني كوسلو نبلي كوسكا وشيك نقولين يقول تنس قديمة لكن كنز الدولة لين جديدة يعني إنه ولا برضه كنوس كايجين نانيموي داچنن إن نينا أغرتني قون شلالة تون سبوان وسامن إنن وين ساكا متوكي جايك جيلي انت كنز قوني كلمة قديمة كلمة فرعونية شوبة تونين كلمة دارين كنزي وغايا كلين كتاب لابنين مصادر تندية طبعا السانو تونيغون يعني وين أن ركزها بنيا مهمة كرا إسا كترين أن من غاولين كنزي وي لأن بنو كنزين غاي ترين نسميتشا غاي كنزي يقولن تنس جديد موجب له يموغون شلالتون ديبولين دهميتلين امبركابلين كلبشلين ابهورين مرواولين ماريالين جرف حسينين قرشيلين كشتمنيلين دكرين علاقلين قورتيلين محرقلين سيالين مضيقل يمولين يعني متوكين يركبوي وينيجي أو كنزي يقولين يموني يركتن يقولي كرتر ذاتني سنة 1914 يعني الثورة المهدية يعني إن كده كه الوطني كده كسكجوي أو يعني نو بيجوجا عموما يعني إن الثورة المهدية نطوي كيرين إن كان كشافنا إن من حكم السنة طبعا كشاف كوجوني قربة الجنان فدي تشانشي داني كان زيغون داني لأن إني يعني نظام حكمي رمنون إن نجو منون السام ولا مفاني ثورة مهدية مسامين نقر حكم جوي كاشو بالمسان كاشو بيغوني ونغار قربة جسم متوكين داني أو فدي تشانشي داني طبعا ترينا بانيا لين محمد أمير منون محمد ونس كايا محمد ونس كون تودلتون غورجو كون كنون إندوسوانا بون كونيا فين داوتني يعني تنقول داوي إدريس الأكبر كايس كسان إنوان من ملك تومبول كايجن ناني جزيرة أركون لا تعلمنا ندونغول الدورة منوي إدريس لين إنينا نتنوي إن تومبول نتنوي كير حمد الله جايكون محمد ونس انتولي إنهم يعني دي منكم منن أجرتني قون كلب شالي منون كيرت ناتوس كتيجون أرخي جاي كسان
أرخي نتوغون أرخياب بولين الساكا إنغون جزيرة سودان نارتي اللاجنة كم ستة نيغون أدهم يكسن إن أدهمون خطار يعني خطارين دو طبعا سوانا توم مولين اللين تدو تيغا تدو توم برضو تا سودان نجوا داغنن برضو ديجيت تنيغون عدلان يكسن إنغون سوانغو سودان ونو فكلا قبائل كيتن وغوني عدل الناب إنغولي مس عدل الناب وغوني يعني تا شايقي قدام عمر تا قربنا قرجت تنغو خير الله يكسن إنغون خير الله بولين وسوان نغون سكن هجي نندي تني سودان نغون كير قبيلة الأشراف كايا إنغون تميم الدار الأنصاري نصيلين تنغا كون شرف الدين إنن إنغون مصر غون كنياهين باب النصر كايجن ننكيلا تنغا كل غون أو مسن قد نابون قبيلة تارينا لو تنغوني غورتابولي تاين يمكن تا غورتين طولي هذا إنغون تا أبهور كون قد نابون غورتابولي إنين دعوني تنسي كوني أبهوري كسان سودانا تناوتي كوني بجوغا كسان إن بجوغ كوني بجوات نطولي إنغون أبهور كو سودانول آنيا هجيسا كيرين مندعون نصر الدين تميم الدار كاينن النصر الله جاي نصر الدين وانتن يكون كانوا نصر الله جاي كسن نصر الله بولين إنغون برضو تا شايقيل وانا جنن تا يعني إندو نوبين وندن وانا جنن يعني شايقيل وانا جنن إن دعون نجم الدين تميم الدار مثلا كونيا هلناس أجيبروني إن يقولوا يعني أسرتانوي تسكو مثلا مبارك نجم الدينون إنون مبارك نانيا سريغون مباركا بولين كرعون الله ابن نجم الدينوني أسألو تانو سيدي بودا ممكن كانيا هنجنام مصر كون السودان نبون أنيا جنة تسكت تنيغوني أمير نجم الدين كسن أو أمير ابن نجم الدين تنسيقوني عمراء بولين أو عمراء مولين يوم برضه يعني السيد قدامه كده كان جنان كردفانو السودان كده كان جنان كرينون دعوني قبائل إن كنوزنا إن قبائل كبانيال كده النهر لأن قبائل تانية طبعا ما شاء الله يدي يقومنا حبان جروي ويلوغو سيدوغونا جنا أجر تنيغو هدوليا إن شاء الله يعني مرة كيلا كملل مرة كيكا كملوا سامعون إن شاء الله رم مسكا جامروني مسكاون تيغام إن شاء الله مسكاون مسلوغو وريكنا تشالون عافية ونلوغ